بسم الله الرحمن الرحيم. मुख्तसर तिलावत कुरान के लिए मैं दावत देना चाहता हूँ जनाब मोहतरम कारी हंज़ला शाहीन साहब को कि वो माइक पर तशरीफ़ लाएँ और अपनी खूबसूरत आवाज़ के अंदर हमें तिलावत कुरान करीम सुनाए। जनाब कारी हंज़ला शाहीन साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق. وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. اللهم زد فزد. ما شاء الله. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. ثم
ذهب إلى أهله يتمطى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن طفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من صدق
सदक़ल्लाहुल अलीयुल करीम। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। ये थे क़ारी कुरान क़ारी हंज़ला शाहीन साहिब, जो अपनी पुरतरन्नुम आवाज़ के अंदर आपको कुरान करीम की तिलावत अहसनुल हाकिमीन सुना रहे थे।